السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. مبروك العيد، تعيدوا تعاودوا. حنا رحنا ذبحنا وقادينا هاد الشلفوادات وهاد الشي قاديناهم، غسلناهم. اللي تغسل واللي هنا الكبده، هذا القلب وهذه الكبده حتى هي، وهذا الشيء ديال داكشي ديال التقليه. ما غنديروش بالحق التقليه اليوم، كاين داكشي بزاف. هنا الزيت ديالي راه كيشعل في الفاخر. شتو طريقه زوينه ديال التشعل اللي بغات تشعلوا الفاخر. هانتوما بالشيشوار كيشعل دغيا وكينزر، ها بالشيشوار.
الطبيعة كي دايره هنا، طبيعة زوينة تبارك الله. والواد النعناعات، نعناع مزينات وبريحة، والواد راه غادي. نختم معاكم الفيديو وكنقول لكم الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تشاركوا معايا وتفعلوا الجرس وديروا لايك. والسلام عليكم ورحمة الله.